هاي هاي هاي. مم، الاثنين اللي فات كنت المفروض انزل بس ما نزلتش علشان كان عندي ميد تيرمز وبروجكتس وانا آه مش عارف ليه بحب اسجل اسبوع باسبوع يعني فلا بعد كده يعني مش هيبقى في المشكله دي ان شاء الله. الفيديو ده زي ما انا قلت في التايتل هو مش من الكتاب خالص عشان في كتاب اسمه The Subtle Art of Not Giving a Fuck. بس انا قريت يعني مش هكذب عليكم، انا قريت الكتاب دوت بس من زمان قوي قوي قوي، مش فاكر عنه اي حاجه. انا هكلمكم فيه دلوقتي دوت. هو توتالي من تفكيري والطريقه اللي انا عايش بيها دلوقتي وعجباني جدا، ماشيه معايا جدا، ف just in case تعجب حد فيكم يعني، فكنت عايز اشير معاكم الحوار ده جدا يعني. طيب، اولا كده انا شايف ان الفيديو اللي فات هيفيد جدا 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 في الفيديو ده، علشان انا قبل ما اوصل للي انا فيه دلوقتي دوت، أم، من التايتل بتاع الفيديو دوت، انا شايف ان حوار اللونلينس وكده ليها تأثير كبير وخليته اسهل واحسن ان انا اعرف اعمل اللي انا هقول عليه دلوقتي ده. طيب، اولا اللي انا هقوله دوت اكيد مش هيبقى على كل حاجه، وانت اللي هتقرر هتستخدمه في ايه ومش هتستخدمه في ايه. فكره اللامبالاه في حاجات ومش في حاجات. انا هقول لك الاول ده تايب اوف لا مبالاه اللي انا قصدي عليها. اولا كده ان انت تكسبكت اوحش حاجه، واذ ان اوفر ثينكر انا على طول باكسبكت اوحش حاجه علشان ابقى جاهز لها الى حد ما. بس يعني لو كميه الناس اللي بتتفرج عليا دلوقتي، بس في نفس الوقت باكسبكت اوحش حاجه عامه، علشان اي حاجه غير دي هي حاجه حلوه. مثلا اديك اكزامبل سهل جدا، عيد ميلادي مثلا، على طول باكسبكت ان انا العالم كله هينسى عيد ميلادي، وانا حتى مش هعرف احتفل مع نفسي، واليوم هيبقى وحش على طول. بس باكسبكت كل الحاجات دي، بس مش بطريقه تخليها تضايقني يعني، بس هي بس اللي هو اوكي. اي حاجه غير، سوري، اي حاجه غير كده بالنسبه لي بونص، وبونص حلو. ان انا ايه ده في مثلا ده قال لي وده قال لي وده قال لي، لا لا اوف بجد انا مبسوط. وفي نفس الوقت في مثلا خروجه او سفريه مثلا، ممكن فعلا دي تبقى اوحش سفريه سافرتها في حياتي. بس مش بتكلم على دي حاجه تانية. اللي انا فيها دلوقتي دي حاجه تانية. بس بتكلم على سفريه، مثلا سفريه مع اصحابك، سفريه مع اهلك، ممكن تبقى اوحش. فكر فيها إن ممكن تبقى اوحش حاجه. مش عارف، الاوتيل ما ياخدكش، الاوتيل يبقى وحش، يحصل حاجه بعد الشر، حاجات كتير قوي ممكن تحصل. فبالتالي لما الدنيا تبقى عاديه، مش تحفه عاديه، انت هتكون فرحان اصلا. وده اللي انا كنت ماشي بيه لحد الموضوع بدات اخد بالي منه، ان في صحابي ان هم بيقولوه لي يعني. ودي بقى شويه من صحابي، دي بقى اتعلمتها من صحابي، ان الموضوع ما بيقفش هنا يعني. ان انت كمان في لا مبالاه اللي هي الهيلثي اللي بنتكلم عليها يعني، في ان انت زي ما في الاسلام بيقول، زي ما في الاسلام بيقول ايه، ان بعد الظن اسم. يعني انت عمرك ما تظن حاجه وحشه. يعني مثلا انت ماشي في الشارع سيء، حد كسر عليك، هو نوز بقى، انت خلاص، ما يعني انت ما تعرفش ايه اللي حصل له، ما تعرفش ايه السبب اللي هو يعمله. مثلا ما شافكش، كان عيان، ان الحياه جايه عليه، فكك واحد تاني ايا كان. فبالتالي انت اكيد مش هتتنرفز، مش هتتضايق، ومش هتعرف هو ليه عمل كده. فهتبقى عايش في حاله خلاص يعني it is what it is. آه دي طريقه تفكير واحد صاحبي. طريقه تفكير واحد صاحبي تاني، هما لو بيشوفوا الفيديو هم عارفين هما مين يعني. وطريقه تفكير واحد صاحبي تاني ان في بجد حاجات تتضايق عليها.
يعني في بجد مشاكل وحوارات، والحاجات دي بنفهمها وبناخد بالنا منها لما نكبر اكتر، بس بجد في مشاكل تستاهل انك تتضايق وانك تعمل عليها حوار وتتكلم وتفكر فيها. ف- فبالتالي ان انت مثلا تكون متفق مع واحد صاحبك انك تتقابلوا في حته وهو مثلا يسوحك، عادي، الغايب مع حجته. وايا كان، طبعا انت المفروض تكون عارف انت مين صحابك ومين مش صحابك، فانت ما فيش حد المفروض تكون المفروض يعاملك كده يعني. فايا كان اللي حصل، هو اكيد مع حجته، اكيد ما كانش يعرف، وهو اكيد هيقول لك عليها يعني. بس اللي قصدي عليه ان هو ايه، ان انت ما تتضايقش. فكل دي حاجات بتوصل للبيس اوف مايند اللي احنا وصلنا لها في الفيديو اللي قبل كده. فعشان كده بتكلم على اللي انت تشوفه يعني. ف... فدول يعتبروا شوية الحاجات اللي انا ماشي بيها دلوقتي. وده يدخلنا ناخده كلهم كده، ويدخلنا في اكبر بوينت عايز اتكلم فيها. فكرة ان انت تبدأ فعلا ايمانك يبقى قوي، عشان هي فعلا معتمدة على الايمان، مش معتمدة على اللوجيك جدا. مش معتمدة على اللوجيك خالص، هي معتمدة على الايمان. وانا بني ادم بيمشي باللوجيك جدا جدا جدا، فهو انا خدت يعني، انا فضلت كتير قوي عقبال ما افهم الحوار دوت. هي ان ربنا فعلا، يعني اللي انا هقوله دوت كلام شكله بيتقال لك مليون مره، فقشطه فكرت فيه، انا عارف كده طبعا. بس لو بجد ركزت ان كل حاجه بتحصل لك، فعلا كل حاجه بتحصل لك ربنا كاتبها لك، وان هو ابتلاء. وابتلاء دي مش معناها حاجه وحشه، ده معناها امتحان، اختبار. وقعدت كتير قوي في كل مع واحد صاحبي مثلا قبل كده على الحوار دوت. فلما تبدا تاخد بالك ان انت كل حاجه فعلا فعلا اختبار، وتعرف قد ايه الدنيا صغيره، ان انت ربنا بيختبرك في كل حاجه. ان انت مثلا كنت في جامعه ولسبب ما طردوك من الجامعه، انت كاريرك خلص بقى ومش عارف ايه، لا بالعكس، ربنا بيختبرك. شوف وحاول وصابر واجتهد اعمل. ودي من الحاجات الوحشه. الحاجات الحلوه مثلا ان انت مثلا معاك فلوس، معاك صحه، معاك الحاجات دي كلها اختبارات برضه. انت بتعمل ايه بصحتك اللي انا مديها لك دي؟ بتعمل ايه بفلوسك؟ بتعمل ايه بعينك تشوف ايه؟ بتعمل ايه بوقتك؟ الحاجات دي كلها برضو اختبارات. هتبدا تاخد بالك وتركز في كل حاجه، ان انت الحاجات ايا كان اللي بيحصل فهو ربنا كاتبه لك لسبب. وربنا كاتبه لك، لو ما كانش، هو ما فيش حاجه مش خير، بس لو انت شايف ان هي ايه ده ما فيش خير منها خالص، فهو اختبار. اختبار لقوه ايمانك، اختبار لكل حاجه. بس ده يعني حوار كبير قوي ما ينفعش في فيديو اصلا، بس هي كل حاجه فعلا خير. و فزي ما قلت، كل الحاجات اللي بقول لك عليها دي هي اكزامبل صغيره جدا من الحياه اللي انت بتعيشها وبتعدي بيها والحاجات اللي بتشوفها والحاجات اللي انت بتحسها. وده اكبر حاجه، ان انت فعلا هتحس قد ايه انت متضايق كتير. واحنا بنلعب على الحته دي، ان انت ما تحسش بكده. ما ينفعش تقضي الوقت اللي عندك في انك تكون متضايق وتشوف ده بيعمل ايه وده عمل ايه ورايح وجاي وحوارات. بالعكس. Absolutely. ماشي، اشوفك يوم الاثنين اللي جاي. لو في حاجه انا عايز ازودها هزودها دلوقتي. لو ما فيش، اشوفك يوم الاثنين اللي جاي في فيديو جديد ان شاء الله. وبس.